Information claire et nette. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم إن شاء الله السميع العليم مع استعراض جديد لتطبيق من تطبيقات الأندرويد لطالما سئلنا عنه كثيرا، وهو دائم التحول والتجدد. الأمر يتعلق بتطبيق الفيسبوك. سأحاول أن أعطي لمحة بسيطة حول هذا التطبيق المتجدد والمتغير كما قلت. إذن على بركة الله أدخل إلى هذا التطبيق، وأتمنى أن لا أطيل ويكون الاستعراض دقيقا وسريعا. إذن أسحب من البداية. هذه منطقة البحث، يمكن أن نبحث من خلالها عن الصفحات، عن بعض الفيديوهات، عن أمور أخرى. وهنا un conversation non lue، هذه منطقة الرسائل إن كان لديكم تطبيق الماسنجر أو ماسنجر لايت. fil d'actualité وهي الحالة أو الحائط الخاص بكم. الفيديوهات تتمركز وتوضع بهذا المكان، وهي دائما التحول، ربما ستجدونها هنا وربما قد تجدونها في مكان آخر. ماركت بلاس هذا استحداث جديد مؤخرا قد أضيف إلى تطبيق الفيسبوك. الأمر يتعلق بالبيع والشراء عبر الإنترنت أو عن طريق تطبيق الفيسبوك. هنا مركز الإشعارات، إشعارات التي نتوصل بها. بلوس في هذا المكان سأحاول أن أتحدث فيه كثيرا، لكن سأعود بعد أن أقوم بالجولة الأولى. هنا الفيسبوك يعطيك الحق بأن تكتب أو أن تبحث عن شيء خاص بك أنت المستخدم. accéder au profil بمعنى الدخول إلى الصفحة الشخصية الخاصة بك، وسأدخل إليها. إذن صورة الحائط، وهنا إن أردت تغييرها، وهذه الصورة الشخصية، وطبعا موديفيي إن أردت تغييرها كذلك. الاسم، بمعنى هنا خاصة هيستوريك المسائل القديمة الشخصية، تغيير الحالة الشخصية أو اسم الشخصية. وهنا أيضا بلس أدخل إليها وأزيد ما يلي. تغيير الصورة، تغيير صورة الحائط. هنا الاطلاع على الاختصارات الشخصية. وهنا نسخ الصورة، صورة يعني البروفيل، بمعنى الوضع الخاص بنا، الصورة الشخصية. رجع بي إلى البداية. هذه الوضعية الشخصية ديالي الخاصة، كل المسائل التي أضفتها ها هنا، وتتمركز بالأسفل الصور والأصدقاء وكل ما كتبته بهذا المكان الخاص بي. إذن أرجع مرتين، المرة الأولى يرجعني إلى البداية، والمرة الثانية عندما أعود يعني بمفتاح الروتور أو الرجوع المتواجد على اليمين أو على اليسار حسب هاتف الأندرويد الخاص بكم، في المرة الثانية يعيدني إلى الصفحة الرئيسية. وأيضا أتمم الجولة أو الاستكشاف،
هنا يعطيني بعض الحالات المتواجدة أو الصور الجديدة لبعض الأشخاص. هنا أوفغ لاباغاي فوتو صورة لاباغاي فوتو إن أنا أردت أن أسجل تسجيلا مباشرا صوت وصورة هكذا مثلا. prenez une photo لكن لا بأس. أعود من البداية كما رأيتم. ماركت بلاس بلس التي سنعود إلى التي سأعود إليها وهي أونغلي تبويبات 5 تبويبات أساسية كما قلت. accéder au profil بمعنى إن أردت أن أدخل إلى الصفحة الشخصية. فوتو إن أنا أردت أن أضع صورة معينة. à 2,130 voir toutes les stories. Ouvre l'appareil photo. Demander une saisie de texte. demander un saisie إن أنا أردت أن أكتب شيئا معينا ها هنا. Facebook. Exprimez-vous. Exprimez-vous إن أنا أردت كتابة حالة معينة. Photo vidéo. وأضيف إليها صورة أو فيديو. Je suis là. وهناك بعض الاقتراحات. je suis là أنا هنا. Humeur activité sticker. humeur activité بمعنى الوجوه التعبيرية أو كل ما يعبر عنه. Identifier des amis. identifier des amis إن أردت أن أشارك بعض الأصدقاء معي في الحالة التي أكتبها. appareil photo. وأباراي فوتو البداية diffuser en direct وهكذا بمعنى وضع فيديو en direct مباشر. إذا أسحب. accéder au à 2,130 voir toutes les stories. Ouvre l'appareil photo. Ouvre la story. Ouvre la story de Anne. Ouvre la story de ça. Ouvre la story de القارئ يونس. هنا يعني إن أردت أن أفتح مثلا القارئ يونس أدخل إليه فيديو وأجد فيديو خاص به وهكذا. إذن ما علي إلا أن أكمل السحب وكلها صور كلها خصوصيات للأصدقاء المتواجدين عندي. إذن ما علي إلا أن أمرر أصبعي إلى الأسفل بدأ السحب وهنا بعض الأصدقاء المتواجدون والحائط هذا هو الحائط العام. أصبحت جدا للمرة الثالثة لقد بلغني في الساعات الأولى من هذا الصباح ازدياد الحفظ. وهنا كتابة هذه مشاركة للأخ ديالنا الأستاذ العزيز وسوف نحاول أن نضع له يعني إعجاب. أصبحت جدا أصبح جدا. إذن enregistrer هنا الفيسبوك يعطيني إما أن أضغط ضغطة وأجد جيم أو إعجاب بشكل مباشر أو أن أضغط الضغطة الأولى خفيفة والثانية مطولة لأحصل على مجموعة من الاختيارات وهو الأمر الذي سأفعله الآن. bouton j'aime. Sélectionner une réaction j'aime. قال اختار نوع من أنواع الإعجابات وما إلى ذلك. إذن أتجول من خلالها عن طريق السحب من اليسار إلى اليمين. جادور هناك قلب يعني واو يعني هنا علامة التعجب علامات الحزن أبعدنا الله عنكم وهنا علامة الغضب. إذن جادور أو القلب الحب وهكذا. إذن هكذا يمكنني أن أطلع على المشاركات المتواجدة في الحائط لدي. إذن أبدأ بالبداية أضع أصبعي بأعلى الشاشة على اليسار لأجد أباراي فوتو وأسحب إلى أن أجد بلس. الآن هذا هو المكان المهم الذي قد سيطول بنا الحال به. ضغطتان. إذن بروفيل et page. ما المقصود بروفيل et page؟ بمعنى
الحالة الوضعية الشخصية أو الصفحة الشخصية والصفحات التي أتوفر عليها إن كنت أتوفر عليها. Raccourcis principaux, Raccourcis principaux pour développer ou réduire la section. Raccourcis principaux بمعنى الاختصارات الرئيسية وهي مجموعة في هذه النسخة. ثم tous les raccourcis alphabétiques, وهنا جميع الاختصارات مرتبة بشكل أبجدي أو بشكل ألف باء تاء. Aide assistance, titre. Aide assistance المساعدة. Paramètres vie privée, titre. Paramètres vie privée. أحاول أن أدخل إلى هذا المكان paramètres vie privée. Paramètres, bouton 1 sur 7. Raccourci de confidentialité, bouton 2 sur 7. هنا اختصارات الخصوصية. Langue, bouton 3 sur 7. اللغة، إن أنا أردت تغيير اللغة طبعا أضغط لأرى ما اللغات المتوفرة. Langue, coché, français. العربية إن أنا أردت تغييره بالعربية، وهو اختيار متواجد بشكل قديم في الفيسبوك على نظام الأندرويد طبعا، وكذلك على النظام الآيفون، لكن لا أعلم المدة التي تغير فيها. إذن الإنجليزية وغيرها. أترك اللغة في مكانها. Économiseur de données, bouton 4 sur 7. Économiseur de données بمعنى الاقتصاد المعطيات. Générateur de code. Générateur de code. Modifier les raccourcis, bouton 6 sur 7. Modifier يعني تغيير الاختصارات. Déconnexion, bouton 7. Déconnexion إن أنا أردت الخروج من الفيسبوك أو الخروج منه بشكل مؤقت وربما نهائي. إذن Profil et page, titre, bouton. إذن أدخل أختار tous les raccourcis alphabétiques. أدخل إليها وأسحب الأصدقاء. Ce jour-là, bouton 4 sur. Toujours là, code QR كلها أمور. Contact à découvrir. Bouton enregistrement, bouton 8 sur 35. إن أنا أردت تسجيل شيء معين. لكن معطى جروب هنا المجموعات التي قمت بالانضمام إليها. جو الألعاب إن كانت متواجدة هناك ألعاب. ديو بروش الأماكن. ميسنجر إن أردت الدخول إلى تطبيق الميسنجر أو تثبيته إن لم يكن لدي. ميتيو الوضع حالة الطقس. سأحاول أن أطلع على هذه الميتيو. كما تلاحظون فيسبوك يعطيك الحق. يعطيك أيضا حالة الطقس. مجموعة من الخدمات يمكنكم استكشافها بأنفسكم. أنا أبحث عن الإعدادات هي المهمة لدي. الصفحات المتواجدة. الصور. أدخل إلى هذه الفوتو لأرى ماذا هناك. الصور الخاصة بي طبعا مجموعة من الصور. مجموعة بهذا المكان. سبور الرياضات. أدخل إلى هذه الرياضات لأرى ماذا يجري هنا. اختيار الفرق والرياضات بشكل آلي. البحث عن الواي فاي وهي إضافة فيديو اون دايركت إن أنا أردت تصوير فيديو بشكل مباشر. وأيضا كما تلاحظون أن شركات الواتساب والفيسبوك هي شركة واحدة، يمكنني الدخول منها هنا إلى الفيسبوك الخاص بي. وأيضا هنا مجموعة من الصفحات ومجموعة من الأمور. إلى déconnexion. Générateur de code, économiseur de données, langue, bouton 3 sur raccourci de confidence, paramètres, bouton 1 sur 7. paramètres. أدخل إلى الإعدادات. هذا هو الذي يهمني وربما قد أطيل فيه قليلا. paramètres, rechercher, paramètres du compte. إعدادات خاصة بالحساب. Gérez vos informations personnelles et celles relatives à vos paiements, vos contacts et votre compte d'une manière générale. Informations personnelles, modifiez votre nom, vos numéros de téléphone et vos adresses e-mail. إن أردت تغيير اسمي وبريدي الإلكتروني والهاتف.
Langue, faites-nous part de vos préférences concernant la langue et les traductions. هنا اختيار اللغة منها هنا أيضا كذلك. Paiement, gérez vos paramètres de paiement et consultez votre historique. هذا خاص بالسداد عبر الإنترنت على ما أعتقد. السكيورتي الأمان. Modifiez votre mot de passe. Prenez d'autres mesures pour renforcer la تغيير هنا الكثير يسأل عن عن تغيير الرمز السري للفيسبوك. منها هنا يمكنني تغييره. Sécurité et connexion. Modifiez votre mot de passe. Prenez d'autres mesures pour renforcer. APPS et site web. Gérez les informations que vous partagez avec les APPS et sites web sur lesquels vous avez utilisé Facebook pour vous connecter. المواقع إن أردت أن تسمح لها أو تمنعها من دخول. Intégration professionnelle affichée. Supprimez les intégrations professionnelles que vous avez connectées à votre compte pour gérer vos publicités, vos pages et autres informations professionnelles. هنا الأمور المتعلقة بالانضمام إلى الإشعارات ومنعها وما إلى ذلك. Confidentialité. الخصوصية. Contrôlez qui peut voir ce que vous faites sur Facebook. إذن ما أفعله أدخل إلى هذا المكان. Paramètres de confidence. Contrôlez qui peut. Confidentialité. إذن يقول لك contrôler. sur Facebook. Comment les données nous aident à personnaliser votre expérience. أحدد الخصوصيات التي أريد أن تظهر للعامة. Paramètres de confidentialité. Reconnaissance faciale. Choisissez. Paramètres de confidentialité. Contrôlez qui. أدخل إلى paramètres de confidentialité يعني إعدادات الخصوصية. Paramètres de confidentialité. Vérifiez certains paramètres importants. Passez en revue rapidement quelques paramètres importants pour vous assurer que vous partagez bien avec les personnes souhaitées. Gérez votre profil. Accédez à votre profil pour modifier ces informations de confidentialité. Par exemple, qui peut voir votre date d'anniversaire ou vos كما لاحظتم هنا accédez à votre profil. أحاول تغيير. أدخل إلى هذا المكان. جيري فوتر بروفيل بمعنى الخصوصية ديالي أو أتمكن من الخصوصية الخاصة بي. إذن الاسم ديالي. Redouane Geyab. Quel est le nom de votre université? Titre. هنا مجموعة من الأمور التي إن أردت أن أضيفها وأضمها وغيرها. إذن Facebook. Gérez votre profil. En savoir plus sur Privacy Basique. Votre activité. Les activités بمعنى أنشطتي. Qui peut voir vos futures publications. هذا هو الأساس. Qui peut voir vos futures publications. يعني من له الحق في مشاهدة المشاركات المقبلة. طبعا المشاركات السابقة لا يمكن منعها. مشاركات مقبلة أنا اخترت الجميع public. من أراد أن يحدد. Limité qui peut voir vos futures publications public. أدخل إليها وستجدون. À chaque fois que publiez sur Facebook. Redouane Geyab. Public. Choisissez qui verra votre prochain. Essayez dès maintenant. Retour. هنا يمكنني تحديد هل أنا وحدي أكتبها وأحتفظ بها لنفسي أو للأصدقاء المتواجدين بالفيسبوك لدي أو للعامة. بالنسبة لي تركتها للعامة ليس مهما. Comment les autres peuvent vous trouver et vous contacter. كيف يمكن للأشخاص أن يبحثوا عني ومراسلتي. Qui peut vous envoyer des invitations. Tout le monde. إذن من له الحق في إرسال طلب الصداقة. اخترت أنا الجميع ولكم أنتم أن تحددوا ما شئتم. Tout le monde sur Wandelord. Amis et leurs amis. Vos amis et leurs amis. تلاحظون هنا أمي et leurs amis. الأصدقاء وأصدقائهم أو الجميع. Qui peut vous envoyer des invitations à devenir amis. هنا اختيارين إما الجميع أو الأصدقاء وغير الأصدقاء. الأصدقاء وأصدقائهم فقط. Qui peut vous envoyer des invitations. Qui peut voir votre liste d'amis. Moi uniquement. هذه يسألون عنها الكثير. من له الحق في الاطلاع أو التعرف على الأصدقاء المتواجدين لدي. اخترت أنا فقط. أدخل إليها وستجدون الاختيارات. إذن إما أن يراها الجميع أو الأصدقاء المتواجدين في الفيسبوك أو بعض الأصدقاء أو moi uniquement أو أنا شخصا بشكل شخصيا. إذن حددت هذا المكان فقط.
كي لا يطلع أحد على أصدقائي. طبعا هناك من الأصدقاء الذي لا يرغب بالتعارف مع الآخرين، وبالتالي له الحق في ذلك. ومن أجل ذلك أنا أقوم بمنع معرفة حسابه على الفيسبوك لدي. Qui peut voir votre liste d'amis? Moi. Qui peut vous trouver à l'aide de l'adresse email que vous avez fournie? Tout le monde. من له الحق أن يبحث عني عن طريق البريد الإلكتروني؟ قلت الجميع. Qui peut vous trouver à l'aide du numéro de téléphone que vous avez fourni? وبالأرقام وبالرقم الهاتف، إن أنا سجلت حسابي برقم الهاتف، الجميع. Voulez-vous que les moteurs de recherche en dehors de Facebook affichent votre profil? Oui. طبعا هل هذا اختيار من الفيسبوك يقول لك هل محركات البحث، هل تسمح لمحركات البحث الأخرى بالاطلاع عليك أو البحث عنك؟ لك الاختيار بين نعم أو لا. Retour. Paramètres de confidentialité. وانتهت إعدادات الخصوصية، وهي المهمة بالنسبة لي. Journal et identification décidé qui peut interagir. إذن Publication. البوبليكاسيون كما قلنا سابقا من المشاركات. Consultez la liste des personnes que vous avez bloquées. هنا مكان البلوكاج. إن أنا حضرت شخصا ما أجده بهذا المكان. Publicité. الإشهارات. Vérifiez comment nous utilisons vos données pour vous montrer des publicités plus pertinentes. Préférences publicitaires contrôlées. هذا كل ما يتعلق بالإشهارات لا يهمنا كثيرا. Décidez comment vous souhaitez communiquer sur Facebook et comment vous souhaitez recevoir des تواصل. Paramètres de notification choisissez. هنا بارامتر دو نوتيفيكاسيون، يعني إعدادات الإشعارات، لكم الدخول إليها إن شئتم. Texto modifier vos préférences d'envoi et de réception des. أبحث عن الأمور المهمة، والأمور غير مهمة يمكنكم البحث فيها. D'actualité, contrôler et personnaliser votre fil d'actualité. Gérer les contrôles des photos. Gérer le contrôle des photos. نشوفوا هذه. Médias et contacts. Paramètres. Paramètres du compte. Gérez vos informations personnelles et celles relatives à votre. أصعد بأسبوعين طبعا للأعلى. Supprimez votre compte et vos informations. Supprimez définitivement votre compte Facebook. وهذا ما كنت أبحث عنه بعد أن تطرقت إلى موضوع الخصوصية وما إلى ذلك. إن أنا أردت أن أمسح حسابي عبر الفيسبوك فأنا أنزل إلى آخر مكان، والذي هو Mentions légales et règlements. Conditions de service. supprimer. Supprimez votre compte et vos informations. Supprimez كل المعلومات، مسح جميع المعطيات والمعلومات الخاصة بالحساب، وهو آخر ما سأنتهي إليه. أتمنى أن أكون قد أعطيتكم لمحة موجزة، وإن كنت قد أطلت لكم طبعا إمكانية التبحر والبحث في الموضوع في الفيسبوك. دائم تحول كما قلت، وهو جميل ورائع جدا. تحياتي لكم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.